بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. هنعمل أكلة جميلة جدا، طاجن مكرونة بصدور الفراخ. طاجن أحلى من طاجن المحلات طبعا. طاجن فخار أو طاجن أي طاجن عندك، هندهنه كده زيت عشان المكرونة ما تلزقش فيه. بعدين دي صدور فراخ عملتها شوحتها ببصل، وشوحتها الاول هي لوحدها، وبعدين حطيت لها البصل والفلفل، وحطيت طبعا الملح والفلفل، توم باودر، بصل باودر، زي ما تحبي من البهارات. طبعا المكرونه نيه هنحطها في الطاجن نيه، هتطلع طعمه جميل جدا زي المحلات، هيبقى في منتهى الجمال ان شاء الله. طبعا دهنا الطاجن زيت، نحط حبه صلصه كده، صلصه مسبكه بتوم، يعني صلصه بتوم عاديه جدا. هجيب بقى شويه من صدور الفراخ كده في النص بالبصل، شويه مكرونه تاني. مش هنملاها طبعا لان المكرونه حجمها بيزيد. تمام كده، اسرع اكله واسهل اكله واكله جميله جدا. حط برده شويه صلصه كمان زي ما تحبي، عايزه تزودي، اللي بيحب المكرونه حمرا يزود، يحبها فاتحه شويه، انا بحبش الصلصه كتيره فيها، يحط زي ما يحب. ممكن يحط رشه جبنه بعد ما تستوي. بعد كده ميه مغليه، يا دوب تغطي المكرونه بالشكل ده. نجيب ورق الفويل، هنقطع جزء على قد الطاجن بس، ونغلفه ونسويه في الفرن وبس كده. يعني هنسيبه في الفرن حوالي تلت ساعه، الفراخ مستويه تلت ساعه قيمه ما المكرونه تستوي. هسويه وهاجي لحضراتكم ان شاء الله بعد ما استوى. بسم الله الرحمن الرحيم. رش عليه طبعا فلفل اسود، ونقدمه ان شاء الله. اتفضلوا معانا.